قلت شجع النصر، النصر زق مقعد ما يخطي الا عند قدته ولا يخطي الا عند ما احنا اللاعبين ذولا يهود اليهود ما يخطي الا عند القد يا بلنتي يا طاعين. هذا كلام النصر عندنا نفهمه، لا هو ولا لاعبينه ولا ادارته، كلها على الناس يضغطون الواحد ويشغلونه. استاهل استاهل النصر الله ياكل زق، كل ما يجيب الاهداف والغرابيل الا لاعبين. شوف شوف هذه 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 تلعب هذه هذه تلعب هذه شاه دي تلعب هذه يا الكلب، ها تلعب عند القده يا حيوان. يلعن والديكم والوالدين، الله يلعن ابو النصر ويلعن والد والديه. هذا لعب ذا شاد، خلوا يلعن والديه، احد يخطيب المنطقه ذي. هذا الهدف ان شاء الله قبل يبقي. يلا حد الرجلين وتكفى كبري.